السلام عليكم. نتمنى تكونوا لاباس. انا هاد المرة خليت الفران كما كتشوفوا هو هكا هذا باش نجربوا هاد le produit star. غادي نشوفوا واش بصح ولا لا. المهم غادي نحاول ندير غير la moitié وغادي تشوفوا معايا. انا اول مرة راني غادي نجربو كيف ما كتشوفوا ها هو جديد. من الاحسن يكون عندكم des gants بحال هاد les produits. انا الصراحة ما راحش عندي، نديرو هكا. بدا الريحة ديالو magnifique من بين كاع les produits اللي كنستعملو. هذا الريحة ديالو زوينة زوينة زوينة. Voilà. غادي ناخد هاد l'éponge. بان ليا واقيلا لا راه كيحيد هاد الشيء. غادي نشوفو دابا بعدا. Mais vraiment waouh. هانتوما قبل بعد وغير بهادي vraiment بلا مجهود. انا غادي نكمل هذا ونرجع لكم. Voilà شوفوا، شوف انا ما درت ما زربت la vidéo ما انت شي حاجة. هذا قبل وهذا بعد. مازال عاد غادي ندير لا ماما حيد هذا ولدي تا هو بغى يشارك. مازال عاد نجرب المهم نجرب راه l'effet راه باين. مازال عاد ندير الباب من برا، ولكن هذه هي اللي كانت خليتها هكا. كيف ما كتعرفوا ملي كنطيبوا شي حاجة دجاج ولا لحم ولا في الفران، هذاك الليدام هو اللي كيجي هنايا. خليته باش نشارك معكم هاد le produit باش نشوفوا vraiment واش كيحيد ولا لا. ما كنبغيش نجرب في شي حاجة قليله، لحقاش ملي كتكون شي حاجة قليله نقد تحيد حتى بلاش. يعني كنبغي vraiment ملي نبغي نتيستي شي produit نبغيه يكون vraiment هكا باش يبان الفرق. Voilà voilà. نتمنى تكون فيديو عجباتكم. وانا بالنسبة ليا لقيت vraiment un produit كيما قالوا عليه magique. ملي قالوا magique راه vraiment magique ما كذبوش. يلا شكرا بزاف والى فيديو اخر ان شاء الله. الا كان عندكم شي commentaire ولا شي produit اخر شي واحد مجربو ولا خليو لي commentaire باش نجربو مع المشاهدين كاملين. شكرا، مع السلامة.